انما ده سبوبه. تقول ايه يا ريس؟ وبدون مؤهل. ويشتغل في الازهر. طب انت منتظر ايه اللي هيطلع في الجامعه؟ هيطلع علماء؟ هيطلع ناس فاهمه الدين؟ لا، هيطلع لك ده وهيطلع لك على المنابر ناس من دي. لان القصه دي انتوا عارفين من سنه كام؟ نحسبها مع بعض كده. كنت انا في تانية كليه، يعني من سنه 87 وهي بدات تنتشر. من 87 ل 97 10 سنين، ومن 97 ل 2007 10 سنين، 20 سنه، يعني خرجت جيل كامل دخل من اولى ابتدائي اتخرج دلوقتي وهم اللي على المنابر. في 2007 انت النهارده في 2014، يعني في 7 سنين كمان يعني اتعينوا وبيقولوا على المنابر. شايف البذره جايه منين؟ ده غير بقى الطلبه اللي موجودين في جامعه الازهر. امال كانت الجامعه ولا عليه؟ من هنا الازهر محتاج وقف، واذا كلنا ما وقفناش الدنيا هتبوظ. لان هنا في اعداء بيتم خدمتهم، بيتخدموا، بيتم خدمه الاعداء من غير ما يعملوا حاجه خالص. لما نرجع للشيخ عمران، وركزوا معايا لان انا بروح واجي، لما نرجع للشيخ عمران نلاقي ان الشيخ عمران نسب الانتصار الى جنسه المسلمين الاسيويين. لا لا، هي للعرب. لان لو جنسه انتشر، لو جنسه هو اللي انتصر، معناه ان احنا هنباد. ايوه، لو اتخذت بالتفسير ده يبقى العرب الله يرحمه. ليه؟ لان العرب جايين من اسماعيل وهاجر، لكن هم ما جوش من اسماعيل وهاجر، هم جاءوا بالتدين ولم يأتوا بالجنس والديانة. هم جاءوا جنس دخل هذه الديانة، انما احنا جايين جنس ودخول الاتنين مع بعض.